طب عبي يا عم عشان ازق يا عم. نضرب هيدن عليه. يلا يلا عبي بقى المقطف ده قبل ما راح ازقه دلوقتي. يلا عشان انت عبيت حاجه ايه؟ عبيت ولا لسه؟ عباي. ها؟ ما عبتش. فين عبيته؟ هم ده اللي عبيته؟ ايوه. عمال تعمل لي بالطريقه هم ده اللي عبيته؟ ايوه. انت ما تنفعش يا امي. انت فين عشان انت اللي هتزق بقى. يلا انت اللي هتزق. يا بتعمل ايه؟ بعمل تمرين. بتعمل تمرين؟ ايوه. يا الطابور. يا روح. يا دي وعكيت. زقوا ده وتعالى له بسرعه. يا تزقوا كده. يا تزق.